अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। कुरान मजीद की क्लास में मैं अपने तमाम ही भाइयों और बहनों का दिल की गहराइयों से इस्तकबाल करता हूँ। खुशामदीद कहता हूँ। थोड़ा थोड़ा सबक चल रहा है और मैं उम्मीद ये करता हूँ कि आप लोग के समझ में भी आ रहा होगा, क्योंकि मैं अपनी पूरी कोशिश कर रहा हूँ कि आपको आसानी के साथ लफ्ज़ों की पहचान हो जाए। तो चलिए सबक शुरू करते हैं। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا تلبسوا ولا تلبسوا ولا تلبسوا ولا تلبسوا ولا تلبسوا ولا تلبسوا الحق ولا تلبسوا الحق بالباطل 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 وتكتموا الحق وتكتموا الحق وتكتموا الحق وتكتموا الحق وتكتموا الحق وتكتموا الحق وأنتم تعلمون وأنتم تعلمون وأنتم تعلمون وأقيموا الصلاة وأقيموا الصلاة وأقيموا الصلاة وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة وآتوا الزكاة وآتوا الزكاة وآتوا الزكاة واركعوا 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 مع الراكعين مع الراكعين مع الراكعين مع الراكعين. أتأمرون الناس أتأمرون الناس أتأمرون الناس أتأمرون الناس بالبر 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 وتنسون وتنسون أنفسكم أنفسكم وتنسون أنفسكم وتنسون أنفسكم وأنتم وأنتم تتلون الكتاب تتلون الكتاب وأنتم تتلون الكتاب تتلون الكتاب أفلا تعقلون أفلا تعقلون واستعينوا بالصبر والصلاة بالصبر والصلاة وإنها لكبيرة إلا على الخاشعين إلا على الخاشعين الذين يظنون أنهم ملاقو ربهم وأنهم إليه راجعون إليه راجعون.
بسم الله الرحمن الرحيم ولا تلبسوا الحق بالباطل وتكتموا الحق وأنتم تعلمون وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة واركعوا مع الراكعين أتأمرون الناس بالبر وتنسون أنفسكم وأنتم تتلون الكتاب أفلا تعقلون واستعينوا بالصبر والصلاة وإنها لكبيرة إلا على الخاشعين الذين يظنون أنهم ملاقو ربهم وأنهم إليه راجعون صدق الله العظيم.